السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاولوا نكملوا التصحيح ديال الوطني تاع 2019 الدورة الاستدراكية. بالنسبة لهذا الوطني الأسئلة الأولانيين يعني الجزء الأول والثاني كيعطيوه حتى صحاب سيونس إكس، يقدروا يعطيوه حتى صحاب سيونس إكس، يعني بحال يعني مكاينش شي فرق في الوطن ديك العام الاستدراكية. كان أسهل وطن اللي ما بغاش يجيب فيه النقاط كان الدالة تاعتو كانت كتحط بحال تحط ديال سيونس إكس. دابا هاد الامتحان نعطيه صحاب سيونس إكس يجاوبونا ليه تاقي. دابا ركزوا معايا دابا في الجزء الثاني، ركزوا معايا دابا تبعوا معايا دابا الجزء الثاني شطاك. عطاك الدالة المعرفة قالك نعتبر اف الدالة المعرفة بما يلي. هاي عطاك اف دو اكس تساوي، عطاك الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس او كاري. عطاك المجال اي هو ناقص واحد بلس لافين. قالك وليكن سي المنحنى الممثل للدالة اف بمعلم متعامد ومنظم او اي شيء. دابا غنبداو على بركة الله بالسؤال الالي. واحد الي قالك احسب، ركزوا معايا، قالك احسب ليميت بحيث اكس يؤول لواحد ناقص واحد. عفوا كناخدو ديما عند المحدد ناقص واحد بلس تاع اف دو اكس. كنبداو تتحسبو، ركزوا معايا، غنكتبو ليميت حيث اكس يؤول ناقص واحد بلس تاع اف دو اكس كتساوي ليميت حيث اكس يؤول ناقص واحد بلس تاع هادشي ديالها تعوضها الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس او كار. دابا هادي راه ناقص واحد بلس. دابا ركزوا معايا، دابا اول حاجه غتعوض واحد زائد ناقص واحد او كار هي واحد زائد واحد هي جوج. دابا المطار عطاك جوج، غنشوفو ما بداخل الين واحد ناقص واحد هي زيرو، الين زيرو عندك على اليمين واحد. كي كتكون واحد زائد اكس، كي كتكون واحد زائد اكس بوزيتيف مبغاش تكون، غتكون الين زيرو بلس اللي هي بدورها موال لانفين. متفقين؟ الو غادي شنو غادي كتساوي موال لانفين، وغدير لانه ولا باعتبار جرونت اكس تساوي واحد زائد اكس نجد ان عندما اكس يؤول الى ناقص واحد بلس جرونت اكس نجد انه عندما يؤول اكس الى ناقص واحد بلس فان جرونت اكس يؤول زيرو بلس. تقدر تقول لي لان اكس زائد واحد اكبر من الصفر على يسار ناقص واحد. الا ما بغيتيش ما تذكرهاش، ولكن افضل شيء تذكروها. ديروا لي لان اكس ناقص واحد اكبر واحد سمعوا لي واحد زائد اكس. شوفوا ديروا لي بين قوسين لان واحد زائد اكس اكبر من الصفر على يمين واحد. كاين اللي غيقولك علاش اختاريتي بالضبط زيرو بلس، هذا هو التعليل. غادير لي لان واحد زائد اكس اكبر من الصفر على يمين ناقص واحد. متفقين؟ نعاود نقول لكم واش قلت لكم. غادير لي لان واحد زائد اكس اكبر قطعا من الصفر على يمين ناقص واحد. متفقين؟ غادير ومنه ليميت لما اكس يؤول الى واحد بلس تاع الين واحد زائد اكس كتساوي، هادي اللي خلقت لنا دابا الاشكال، هادي اللي خصنا نحسبوها. كتساوي ليميت تاع الين هادي ناقص واحد. دابا فين هو ولا متغير هو اكس كبير اش كيقول زيرو بلس ولا الين تاع واحد زائد اكس هي اكس كبير اش تساوي هادي موال لانفين.
متفقين لحد معايا في هادي ولا لا؟ هادي موالفين صافي وغتجاوبتي على السؤال. دابا السؤال الموالي قال لك أول نتيجة هندسية، تأويل هندسي. غتصنت شوية في التأويل الهندسي وعقلوا عليه لحقاش غتحتاجوه في إنشاء التأويل الهندسي. أنا نقول لكم فرنسا وعربية. سي دو اف، سمحوا لي قبل ما ديرو التأويل الهندسي، عافاكم قبل ما ديرو التأويل الهندسي غديرو بالتالي ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x، عفوا ديال ناقص واحد بليس، هاهي عندي ناقص واحد بليس كتساوي موان لانفيني وغتأطرها. ديما حاولوا تأطروا في الاخر النتائج، ديما عقلوا، ديما حاولوا تأطروا في الاخر النتائج. دابا شنو غندير؟ غنرجعو للسطر غندير التأويل الهندسي يعني انتربريتاسيون جيومتريك. غدير سي دو اف يقبل ادمي. اش كيقبل هنا؟ مقارب يعني اسيمبتوت شوفوا معايا عندك هنا شنو عندك؟ اليمين ناقص واحد شحال عطاك؟ موال انفيني مقارب عمودي اسيمبتوت معادلته هادي راه ناقص واحد بليس، هادي اللي مكتباش لكم. شوف هاي ناقص واحد بليس معادلته اكس تساوي ناقص واحد. دابا غنقول لكم بالفرنسا اش غتقول. شوف سي دو اف ادمي اسيمبتوت عمودي راه فيرتيكال وفوقيه هو اوريزونتال، اسيمبتوت فيرتيكال d'équation x est égal moins 1. C de f admis asymptote vertical d'équation x est égal moins 1. كاين اللي غيقول كاين اللي غيزيد على يمين ناقص واحد، كاين اللي غيزيدها، كاين اللي ما غيزيدهاش، راه بحال بحال. متفقين؟ دابا غندوز السؤال المهم. صنتو ليا مسح السبوره. دابا في السؤال الموالي قالك احسب ليميت لما اكس تقول بلس لانفيني ديال اف دو اكس. هنا كاينين جوج طريقات انا غنشرحهم لكم دابا. كاين اللي غيدير غيقول اش يكتب القواعد عند اكس يقول بلس لانفيني. هاي ليميت عندما اكس يقول بلس لانفيني تاع الين اكس، لحقاش انا خدام في الين غيكتب القواعد ديال الين كتساوي بلس لانفيني. ليميت لما اكس يقول بلس لانفيني تاع الين اكس على اكس أس ال تتساوي زيرو. غيكتب القواعد غيطبقهم، غيقول عندي ستيل ليميت اكس يقول بلس لانفيني تاع اف دو اكس اش تساوي؟ ليميت اكس يقول بلس لانفيني الين واحد زائد اكس كاري زائد اكس تاني عفوا على واحد زائد اكس كاري. اش غيقول في نظرو؟ هاد اكس هادي خصها تكون لتحت. علاش عندي ما بداخل الين؟ عندي واحد زائد اكس، اذا اش خصو يكون في المقام؟ خاص يكون هادي راه اكس اس ان بصفة عامة ولا اكس بحال بحال، هما اغلبية ياخدو نتوما اكس يعني الين اكس على اكس. دابا اش خص تكون في المقام؟ واحد زائد اكس. اش كتقول بغات تكون في المقام واحد زائد اكس؟ غنضرب في واحد زائد اكس ونقسم على واحد زائد اكس. اش تساوي؟ ليميت اكس يقول بلس لانفيني واحد زائد اكس. انا ضربت فيها فاش؟ الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس. انا ضربت في واحد زائد اكس قسمت على واحد زائد اكس. هادي غنحاول نسوخرها هنا، نحاول ندير هنا بهاد المفهوم هادي. شنو درت؟ واحد زائد اكس على واحد زائد اكس فاش؟ في الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس كار. ضربت وقسمت، ضربت واحد زائد اكس وقسمت على واحد زائد اكس ودرت هادو وسخرتهم. لحقاش عندك ا على بي، ا على بي في سي على دي، راه هي ا على دي في سي على بي. هادشي باين، هادشي عارفين نتوما متفقين. دابا ركزوا معايا دابا
راك معايا شنو غندير؟ راك معايا مزيان. دابا عندك هاد اكس اول بليس لافين بحال هادي، اذا هادي شحال هادي؟ زيرو. متفقين؟ هادي شحال هادي تاهي؟ هادي تاخد اكبر اس على اكبر اس. معرفتش غندير لدينا غنحسبوه لدينا. حسبوا هادي بوحدها. هاي ليميت اكس يؤول بليس لافيني تاع واحد زائد اكس على واحد زائد اكس كار اش تساوي؟ ليميت تاعش غناخدو اكبر اس على اكبر اس، يعني اكس على اكس كار. اكس على اكس كاري راه هي تقدر دير بحال هكا، اكس على اكس كاري لما اكس يؤول بليس لافيني اش تساوي؟ ليميت تاع واحد على اكس يساوي زيرو. اكس يؤول بليس لافيني بطبيعة الحال. متفقين؟ دابا تصنتو غنقول ولدينا ايضا، هذه لدينا، هذه راه لدينا، هاي لدينا وش النقط، ولدينا ايضا، ولدينا تقدر تقول باعتبار، ولدينا دير النقط دير باعتبار باش ترد هذه كتشبه القاعده تاي كتساوي واحد زائد اكس، ولدينا باعتبار تي كتساوي واحد زائد اكس. نجد انه عندما اكس يؤول بليس لافيني انه تي غيؤول بليس لافيني، حقاش واحد زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. متفقين؟ ومنه غتولي الليميت حيث اكس تقول زائد ما لا نهاية الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس اش غادي تساوي؟ الليميت لما تي تقول زائد ما لا نهاية حقاش ولا اكس ولا ندير متغير هو تي تاع الين تي على تي كيساوي زيرو. هادي زيرو وهادي زيرو غادي، وبالتالي فإن ليميت تاع اف دو اكس تساوي ليميت تاع اف دو اكس لما اكس اول بليس لانفيني اش غادي تساوي؟ غتساوي زيرو في زيرو غادي تساوي زيرو صافي غادي زيرو. ولا بغيتي تزيد تبسط غادي كتساوي ليميت لما اكس اول بليس لانفيني وتكتب هادي عاوتاني واحد زائد اكس على واحد زائد اكس كاري. بغيت توضح زعما كي بغيت توضح لي ماشي تبسط، توضح لي فاش الين تاع واحد زائد اكس على واحد زائد اكس غادي تساوي زيرو في زيرو غادي تساوي زيرو. وغتقولوا بالتالي فإن الليميت تاع اف دو اكس عندما اكس او بليس لانفيني هي زيرو. متفقين دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين معايا دابا في هادشي اللي كدير ولا لا؟ متفقين؟ دابا غنمسح السبور باش نعطي التأويل الهندسي، بقاش غير كنعطي التأويل الهندسي يعني دوني لانتربريتاسيون جيومتريك. غنمسح السبورة ولكن سمحوا لي عافاكم غنوريكم الطريقة الثانية اللي قلت لكم. الطريقة الثانية اللي قلت لكم غندير. الطريقة الثانية كاين شي واحد اللي ما غينتبهش من بداية الالين، كل واحد كيفاش غيفكر. هاي الطريقة الثانية، انا فكرت في الطريقة الثانية. الطريقة الأولى جاتني بالصدفة، باقي كنعقل الطريقة الثانية. انا خدمت الطريقة الأولى وبديت كنفكر في طريقة سهلة وجاتني الطريقة الثانية. هاد الطريقة اللي درت معاكم دابا انا اش درت؟ درت هاد الطريقة هادي اللي غندير معاكم دابا هي اللي درت، هي اللي درت. وهادي وهاد الطريقة اللي درت معاكم دابا طاحت لي في راسي اللي كنت دابا كنشرح لكم. متفقين؟ تصنتويا عندك دابا الليميت لما اكس اول بليس لافين غتاخد هادي اف دو اكس اش تساوي ليميت لما اكس اول بليس لافيني الين واحد زائد اكس على واحد زائد اكس كار. اش غيقول؟ غنعمل لسيدي اكس ما بداخل الين اش غتولي؟ ليميت لما اكس اول بليس لافيني الين اكس عامل لي واحد، انا عملت اكس انا نقسم واحد على اكس زائد واحد على واحد زائد اكس كار. هنا كيف كتلاحظ عندك قاعدة الين ا بي، يعني عندك الضرب الوغ الين ا بي هي الين ا زائد الين بي. اذا هادي شحال؟ هي ليميت لما اكس يؤول بليس لانفيني تاع الين اكس
زائد الين واحد على اكس زائد واحد. علاش؟ على واحد زائد اكس. ودابا ركزوا معايا، دابا هادي زائد اكس او كار. دابا انت اش بغيتي دير؟ بغيتي تحاول ترد هادي بحال هاد القاعده عندك انت. دابا شوف اش كاين عندك الين اكس، هادي اش كتوحي لك الا بغيتي ترد بحال هكا الين اكس على اكس. اول حاجه كتقول مع راسك اجي نفرق هادشي. كي غتولي كي غتفرق معايا ليميت لما اكس يقول بليس لانفيني تاع الين اكس على واحد زائد اكس كاري زائد الين واحد على اكس زائد واحد على واحد زائد اكس كاري. متعرفين؟ دابا اجي نعوض. دابا نعوض دابا في الاول قبل ما نفك. اش غتولي؟ هادي بليس لانفيني واحد على زيرو بليس شحال؟ شوفوا معايا. هادي بليس لانفيني واحد على زيرو واحد على بليس لانفيني. شوف عوضوا اكس بليس لانفيني الين بليس لانفيني هي بليس لانفيني واحد على بليس لانفيني زيرو. زيرو زائد واحد واحد الين واحد هي زيرو. اذا الفوق كامل غيعطيك بليس لانفيني. واحد زائد بليس لانفيني هي بليس لانفيني. بليس لانفيني على بليس لانفيني شكل غير محدد. الوغ واش تكون في هاد الحال؟ غادي نفرقهم. غتفرقتيهم تاقي. دابا ملي فرقتيهم غادي تحسب عاوتاني. هادي بليس لانفيني باينه واحد زائد بليس لانفيني بليس لانفيني. هادي عطاتك بليس لانفيني شكل غير محدد. بليس لانفيني على بليس لانفيني اش هو؟ واحد على بليس لانفيني شحال؟ زيرو زائد واحد واحد الين واحد زيرو. واحد زائد ما لا نهايه زائد ما لا نهايه زيرو على زائد ما لا نهايه هي زيرو. زيرو على زائد ما لا نهايه هي زيرو. الوغ كتقول مع راسك هنا هادي عطاتني ولكن هادي عطاتني الشكل غير محدد. الوغ كتقول مع راسك هنا غنعمل باكس اكس باش نحصل على الين اكس على اكس، ولا تعمل باكس او كاري باش تحصل على الين اكس على اكس او كاري اللي بغيتي. متفقين؟ دابا اش دابا نعمل؟ غتولي ليميت لما اكس يقول بليس لانفيني تاع الين اكس على اكس عامل واحد على اكس زائد اكس زائد الين واحد على اكس زائد واحد على واحد زائد اكس او كاري. متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ هادي غتحاول تفرقهم. كي غيقول كيفاش غنحاول نفرقهم؟ تصدتوا ليميت لما اكس يقول بليس لانفيني تاع الين اكس على اكس فاش واحد على واحد على اكس زائد اكس. الوطنيات راه كيكونوا ساهلين. حيدوا عليكم الخوف بلا ما تخافوا. هاد العام راه كان الوطن غيتحط ساهل. تصدتوا الين اكس على اكس واحد على واحد على واحد زائد اكس. متفقين شنو درت؟ دابا هادي راه لكم هادي هي دابا بحال كي درت عندك ا على بي سي. واش ماشي هي ا على بي في واحد على سي؟ هي اللي درت. زائد اخرى غتبقى الين واحد على اكس زائد واحد على واحد زائد اكس او كاري. شاطي. دابا اش دابا نعوض؟ دابا هادي شحال هادي؟ زيرو. واحد على زيرو واحد على بليس لافين. شوف تصنتو هادي شحال هادي؟ قلت زيرو. واحد على بليس لافين زيرو. زيرو زائد ما لا نهايه زيرو زائد لانفيني هي زائد لانفيني. واحد على زائد لانفيني هي زيرو. زيرو في زيرو زيرو. وهادي اش قلنا قبيله هي زيرو. اذا هادي غندير لك كتساوي زيرو. غدير لي ان يعني كاف ليميت لما اكس يقول بليس لانفيني تاع الين هاي الين اكس على اكس تساوي زيرو. و ندوزو لهادي غادي ولا ندوزو لهادي اللي بغيتو. و ليميت تاع واحد على واحد على اكس زائد اكس تساوي زيرو لما اكس كتكون بليس لانفيني. هاي يا سيدي متفقين؟ و قالت لي هادي غادي نحسب هادي ليميت تاع الين واحد على اكس زائد واحد على واحد زائد اكس كاري اش تساوي؟
0 لما إكس أول بليس لافين صافي تسالي تالي. متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. هادي إكس أو كار. متفقين لحد معايا في هادشي اللي درت ولا لا؟ متفقين. إلا بغيتي تزيد هادي هو ليميت تاع واحد على إكس كتساوي 0 لما إكس أول بليس لافين يمكن لك تزيدها بحال بحال. الغرض كتا هو انك تكتب لهم القواعد تاع النهايات الاعتياديه تاع الين والاكسبونونسيال. ها هما كتبتو. متفقين. اما الدواء الحدودي راه باينين. متفقين. دابا غنمسح السبوره باش ندوز نكمل ليكم. قال لك اعطي مبيانيا الناتجه المحصله عليه، يعني اعطي التاويل الهندسي. اول ناتجه مبياني اش غنقول؟ غنقول بما ان، ولكن سمحوا لي في الاخر عافاكم في الاخر النهايه غديروا ليميت لما اكس كتقول بليس لافينيتي اف دو اكس كتساوي 0 وتاطروا. عافاكم غديروه ضروري، تاطروا ضروري. علاش؟ لحقاش نهار الوطني ملي غتجيو الانشاء غتبقاو ترجعوا على داكشي، غتلقاو داكشي باين نقي، فهمتي؟ غتلقاو الورقه تلقاوها نقيه، تلقاو تمشيو لنيشان. متفقين؟ صافي شنو غنقولو؟ غندوزو للتأويل الهندسي. غنقولو سي دو اف يقبل يعني ادمي مقارب اسيمبتوت هوريزونتال يعني افقي معادلته يعني ديكواسيون y كتساوي 0. ان شاء الله ملي غنوصل لسي دو اف غنوريكم كيفاش نرسمو بارتي بارتي كونوا هاني. دابا ركزوا معايا. دابا غنمشيو للسؤال جوج الف. ركزوا معايا. دابا السؤال جوج الف قالك بين ان اف قابلة للاشتقاق على اي، ثم احسب ولا لا قالك وان اف بريم دو اكس كتساوي، عطاك جي دو اكس. قلت لكم في الحصه السابقه ملي درت معكم وطني السابق قلت لكم جي دو اكس داله مساعده، يعني غتعاون اف غتعاونها على الراتب. هاي اف بريم كتبوها بداله هادشي. متفقين. اف بريم دو اكس كتساوي جي دو اكس علاش؟ على واحد زائد اكس عامل لي واحد زائد اكس كار. شويه عليكم دابا. دابا كنديرو تنبينو ان اف قابل للاشتقاق على اف. ركزوا معايا. غنديرو لدينا نصفقوا اول حاجه الداله لداخل ال اكس يؤول بواحد زائد اكس داله قابله للاشتقاق يعني فونكسيون ديريفابل على اي. غدير لي انها حدوديه. غدير و لكل اكس ينتمي الى اي عندك واحد زائد اكس اكبر قطعا من زيرو. علاش؟ لحقاش واحد زائد اكس داخل الين هكا نسميكم قاعده الين او الا بغات تكون قابله للاشتقاق خاص او تكون قابله للاشتقاق و او تكون موجبه قطعا اكبر قطعا مع عمرها ما تكون كتساوي زيرو. ماشي ديروا اكبر من او تساوي زيرو، اكبر قطعا. علاش درت لنا اكبر قطعا؟ حقاش عندي ناقص واحد حلول. الا درنا اكس اكبر قطعا من ناقص واحد زائد اكس كي غتكون اكبر قطعا من زيرو. متفقين؟ عرفتي اش درت؟ غندير اذا اكس يؤول الى الين واحد زائد اكس دالة قابلة للاشتقاق على اي. صافي. هذاك المقام شنو هو الشرط تاع المقام؟ خاص يكون قابل للاشتقاق وخاص يكون كيخالف زيرو. اش غتقول؟ لدينا دابا اكس يؤول لواحد زائد اكس او كاري دالة قابلة للاشتقاق على على اي عفوا لانها حدوديه. ولا غتقول دالة قابلة للاشتقاق على وبالخصوص على اي.
لأنها حدودية car il est polynôme. شافقي دابا بقات لينا واحد زائد إكس وكار تكون كيخالف زيرو، غادير ولدينا لكل إكس كينتمي إي واحد زائد إكس أو كاري كيخالف زيرو. أنا نشرح لكم علاش. إكس أو كاري دابا كي ندير كبر من ناقص واحد، كبر من واحد تاني، ماشي كبر من عندك إكس كبر من ناقص واحد، ألوغ إكس أو كاري غتكون كبر من واحد، يعني واحد زائد إكس أو كاري غتكون كبر من جوج. هادي كي ندير سمحوا لي، هادي بلا ما نشوفو إي بلا ما نشوفو إي تساوي واحد زائد إكس أو كاري كي ندير، واش ديما كبر قطعة من زيرو ولا غتلقاوها سالبة؟ عمركم ما تلقاوها سالبة هادي، وعمركم ما غتلقاو كتساوي زيرو، حقاش عوض إكس بزيرو، إكس بزيرو واحد زائد زيرو هي واحد. متفقين؟ عوض إكس ناقص واحد، ماشي بحال كانت هنا إكس، إلا كانت هنا إكس فيك أطونسيون، إلا كانت إكس عوض كوش كانت إكس هاكا، إكس عوضها بناقص واحد، واحد ناقص واحد شحال؟ زيرو. هاد الحالة ميمكنش. ألوغ هاد الحالة ميمكنش، ألوغ ديما واحد زائد إكس وكاري كيخالف صفر. متفقين؟ غنديرو إذن اف دو إكس دالة قابلة للاشتقاق على إي كخارج، ولا غتكتبو إذن كخارج comme quotient de deux fonctions dérivables sur I, alors f est dérivable sur I. كخارج دالتين قابلتين للاشتقاق على I، فإن f دالة قابلة للاشتقاق على صافي. متفقين؟ دابا وصلنا خصنا الشق قدام، ركزوا معايا. غنمسح السبورة باش نشقو معاكم الدالة، تصنتو. غنديرو ومنهم اف بريم دو إكس كتساوي إلين واحد زائد إكس على واحد زائد إكس أو كاري الكل بريم. اش تساوي؟ قاعدة عندك أو على في، هي أو بريم يعني إلين واحد زائد إكس بريم فوا واحد زائد إكس أو كاري ناقص، فيت أطونسيون، ناقص ماشي زائد، الضرب فيه كيكون زائد، إلين واحد زائد إكس فوا واحد زائد إكس أو كاري بريم. علاش؟ على واحد زائد إكس أو كاري الكل أو كاري. صافي. دابا نبداو نشقو هيك. الشقات هادي شحال؟ ولكن سمحوا لي عافاكم راك نسيت واحد أو كاري قبيله. عاطيكم في الامتحان عاطيكم أو كاري. عاطيكم في الامتحان عاطيكم أو كاري، سمحوا لي راني نسيت، سمحوا لي عافاكم. في الامتحان في ورقة الامتحان عاطيكم واحد أو كاري، أنا نسيتها. متفقين؟ صمتوا. المهم أنا نسيت هاد أو كاري في الامتحان، راه نهار الامتحان راه عاطينها لك نهار الامتحان. متفقين؟ دابا غنكملو دابا غنكملو. دابا شحال كتساوي؟ شحال الاشتقاق تاع إلين أو؟ هي أو بريم على أو، يعني هي واحد زائد إكس بريم على واحد زائد إكس فاش؟ واحد زائد إكس كار ناقص إلين واحد زائد إكس. الشقات هادي شحال؟ هي جوج إكس. علاش؟ على واحد زائد إكس الكل أو كار. دابا واحد زائد إكس بريم شحال؟ هي واحد. ألو غنحيد هادي ندير في بلاصتها واحد. واحد فهادي غندير كتساوي خط كسري هي واحد زائد إكس كاري على واحد زائد إكس ناقص جوج إكس إلين واحد زائد إكس على واحد زائد إكس كاري. سمحوا لي ندير أو كاري، هادي الكل أو كاري. المهم
متفقين؟ دابا غنحاول نكمل واحد المقامات لحقاش هادي نازل لتحت. اش غادا تساوي؟ 1 زائد إكس كاري ناقص 2 إكس عامل 1 زائد إكس لn 1 زائد إكس علاش؟ على 1 زائد إكس علاش؟ على 1 زائد إكس الكل أوكار هنايا عفوا الكل أوكار. دابا وصلتي لأنا غنضرب هادي غنضربها في المقلوب. دابا هادي غنضرب في المقلوب راه باينة. ألوغ شنو هو المقلوب تاعي؟ هي عطيني 1 زائد إكس أوكاري ناقص 2 إكس عامل لواحد زائد إكس ln 1 زائد إكس على 1 زائد إكس و 1 زائد إكس أوكاري الكل أوكاري. نوصل دابا لا صافي. هادي غتقارن الفوقاني مع الدال الشي. دابا الشي راه عطاك هو في الامتحان خدمتها معاكم انا في الحصه المقبله. الشي في الحصه الفايته الشي راه هي هادي كامل الشي. الوغ كتساوي شي دو إكس على 1 زائد إكس عامل لواحد زائد إكس كاري الكل أوكاري. هاي متفقين؟ دابا غنحاول ندوز السؤال الموالي. صنتو السؤال الموالي مهم غنحتاجو فيه دابا دوك الأسئلة اللي درنا الجزء الأول. الأسئلة اللي درنا في الجزء الأول. المهم السؤال الموالي قالك أسيدي اعطي جدول تغيرات دالة اف على اي. اعطي جدول تغيرات دالة اف على اي. اش غنقولو؟ غنقولو لدينا لكل اكس كينتمي لاي 1 زائد اكس عامل 1 زائد اكس كاري الكل او كاري. كي ندير هادي بطبيعة الحال اكبر من الصفر. اكبر قطعا علاش؟ لحقاش المقام لحقاش اول حاجة جات في المقام. ثاني حاجة 1 زائد إكس كاري ميمكنش لا تساوي صفر كي قلنا. 1 زائد إكس في هاد المجال ميمكنش لا تكون كتساوي 1 لحقاش ناقص 1 عندك خارج. واش متفقين؟ هادشي درنا أكبر قطعا. وانتوما تاني حاجة راه جات في المقام. متفقين؟ غنديرو إذا إشارة إف بريم هي إشارة جي دو إكس. غنديرو ولدينا حسب السؤال هذه on a d'après la question 3 جيم 3 جيم معطيك 3 جيم 3 جيم من الجزء الأول دي بارتي 1 غتكتب 3 مثلا أ ولا بلويسير دير 3 سي دي بارتي أ من الجزء الأول واحد كبير. عندنا لكل إكس كينتمي للمجال ناقص 1 ألفا جي دو إكس أكبر من الصفر و لكل إكس هذه إف بريم دو إكس ينتمي للمجال ألفا بلس لانفيني. عندي بلاتي عندي اف عندي تنافع جي دو اكس اصغر قطعة من الصفر. شويه ليكم غندير اذا لكل اكس كينتمي للمجال ناقص 1 الفا اف دو اكس اف بريم اكبر من الصفر. كيعقلوا كاين فرق بين الراتبه وبين الاشاره. الرتابة هي واش تزايدية ولا تناقصية. الإشارة واش موجبة ولا سالبة. دابا حنا كنديرو في الإشارة. هادي اف بريم دو إكس أكبر من الصفر و لكل إكس كينتمي للمجال ألفا بلس لانفيني اف دو إكس اف بريم. هادي اف بريم أصغر من الصفر. متفقين دابا في هادشي اللي درت. دابا تصانتو لي دابا كندوك دابا الجدول تصانتو غدير هنا بطبيعة الحال غنديرو لكم هنا غدير هنا إكس هنا اف بريم دو إكس ولكن غيدير هنا جي وتحت منها غيدير اف بريم
وتحت منها اف، راه بحال بحال. انا درت اشاره اف بريم هي اشاره جي، الوغ بلا جي غدير اف بريم. كاين اللي غيدير هنا جي وغيدير اف بريم و اف، كاين اللي غيدير اف بريم اف دو اكس. ركزوا معايا، المجال اللي عطينا هو موان زير بلس لافين. متفقين؟ اشنو قلنا؟ لكل اكس كينتمي ناقص واحد الفا، الوغ الفا غتجي للوسط. متفقين؟ هاي عندك بين ناقص واحد الفا اف بريم كي ندير موجب بلس بين الفا بلس لانفيني نيجاتيف. دابا اش بقات لكم دابا الوسط؟ خاصكم ديروا زيرو. انت سيدي باش عرفتها زيرو؟ انا نشرح لكم باش عرفناها زيرو. انا نشرح لكم دابا اف بريم دو الفا شنو كتعني بلي هاد كنعنيو بان اف بريم دو الفا تساوي زيرو. هادي المقصود تاعها. دابا واش اف بريم دو الفا كتساوي زيرو؟ رجعوا عاودوا، شوف رجعوا نعاود. غتولي اف بريم دو الفا كتساوي جي دو الفا على واحد زائد الفا عامل واحد زائد الفا او كاري جو او كاري. جي دو الفا شحال كتساوي؟ جي دو الفا اش قلنا؟ الفا حل المعادله. رجعوا السؤال 3000 من الوطن اللي عنده الوطني غيرجع السؤال 3000 وغنلوح لكم ان شاء الله الديسكريبسيون. غطاو قال لك بين انه يوجد عدد حقيقي موجب وحيد الفا بحيث جي دو الفا تساوي زيرو. جي دو الفا عندك كتساوي زيرو وزيرو على هادشي كيساوي زيرو. الوغ هادشي اللي درنا اف بريم دو اف بريم دو الفا كتساوي زيرو. راه فعلا اف بريم دو الفا كتساوي زيرو. هاي عندنا الداله ناقص واحد خط لحقاش عندك معنا نعرف تافقي. الوغ اش غدير تزايديه ولا تناقصيه. هاي يا سيدي هنا غتحط نهاية الحسبة. النهاية ديال بليس لافين حسبنا شحال عطاتنا؟ عطاتنا زيرو. والنهاية تاع ناقص واحد بليس عطاتنا موان لافين. عقلوا على الجدول، راه من الجدول منين غتراسيو حنا السي دو اف. من الجدول من غنعرفو كيفية انشاء سي دو اف. انا نقول لكم تصنتو دابا ركزوا معايا. هنا كتكتب اف دو الفا، حسبوها ان واحد زائد الفا على واحد زائد الفا او كار. حسبوا اف دو الفا هنا. المهم خليوها اف دو الفا. ولا بغيت تحسبها حسبها براسك، بغيت تحسبها حسبها براسك، بغيت تحسبها وتعوضها بغيت تخليها اف دو الفا. دابا ركزوا معايا، دابا نوريكم القضيه. دابا شوفوا معايا سي دو اف غيطلع من عند بليس من عند موالفين غيطلع حتى عند اف دو الفا. يعني اف دو الفا غتمثل لك قيمه القصوى وغيبقى غادي ننزل حتى الزيرو. الوغ عقلوا على الطار، عقلوا على الجدول مزيان. عافاكم عقلوا على الجدول. متفقين؟ دابا غندوزو للسؤال الموالي. سؤال جيم صنتو ليا غنمسح السبوره باش ندوز للسؤال جيم. المهم عقلوا على الطابلو لحقاش غنحتاجو. دابا غنمر للسؤال جيم. اش قالك في جيم؟ قالك تحقق من ان تحقق ان اف دو الفا كتساوي واحد على جوج الفا عامل لواحد زائد الفا. درتي كتحط سابسيونس اكسبريس. ركزوا معايا. قالك وان اف دو اكس اصغر من او تساوي واحد على جوج الفا عامل لواحد زائد الفا. سمحوا لي عافاكم نعاود نرسم جدول التغيرات لحقاش غنحتاجو. هاي اكس اف بريم دو اكس اف دو اكس. كي قلت لكم هنا كاين عفوا ناقص واحد خط بليس لافين. انا نعاود نرسم لكم. هنا كاينه الفا تساوي زيرو. هنا درنا واحد هنا بليس. هنا طالعه يعني هنا كاينه موان لافين. هنا اف تاع الفا
هنا نازله عن الزيرو. المهم انا رسمتو لكم بالزر حقاش انا غرضي في الجدول هو انني نبين واحد ديمونستراسيون. وصلتو؟ دابا راك عقل اش قالك بين ان اف دو الفا كتساوي كتقول اجي اف دو اكس، اجي اف دو اكس ونعوضها بالالفا غدير لدينا كتقول مع راسك هاي اف دو الفا كتساوي الين واحد زائد الفا على واحد زائد الفا اوكار. كتقول دابا هادي واش هي هادي؟ كتقول مع راسك بغيت تفهم حاجه وحده، واش هادي هي هادي؟ لا سيدي، يعني هنا اللي خلق لك الاشكال اللي خلق لك المشكل هو الالين. كتقول اللي خلق لي الاشكال هو الالين. كتقول اذا الالين خصني نتخلص منه، خصني نلقاه اش كيساوي. كتقول في هاد الحاله خاصك ضروري عقلوا عقلوا مزيان، خاصكم ضروري ترجعوا للسؤال الاول ملي قالك بين ان المعادله تقبل حل وحيد. ملي قالك بين ان المعادله جي دو اكس تساوي صفر تقبل حل وحيد. اشنو غنقول؟ ولدينا ايضا جي دو الفا تساوي زيرو. هذا يكافئ اش؟ هاي جي دو اكس راه هي واحد زائد اكس او كاري ناقص جوج اكس عامل لواحد. سمحولي هكاكم بلاتي غنعاود نكتبها. هاي جي دو اكس تساوي واحد زائد اكس او كاري ناقص جوج اكس عامل لواحد زائد اكس الين واحد زائد اكس. هادي جي دو اكس. متفقين دابا انا كتبتها لكم بزاف. شوف غنعاود نعاود نكتبها. شوفوا غنعاود نكتب جي دو اكس. هاي دابا غنحاول نكتب لكم جي دو اكس. التعبير ديال جي دو اكس جي دو اكس تساوي هاي واحد زائد اكس او كاري ناقص اثنان اكس عامل لواحد زائد اكس الين واحد زائد اكس. كتقول جي دو الفا تساوي زيرو. اش غتعطينا؟ واحد زائد الفا او كاري ناقص جوج الفا عامل لواحد زائد الفا الين تاع واحد زائد الفا تساوي زيرو. هاهي تاقي. كتقول دابا علاش بغيت نجبد الين تاع واحد زائد الفا. دابا ساهل باش نجبد ولا صعيب؟ كيبان لكم ساهل. شنو غندير؟ غنحل بحال قلتي نعتبر الين هو المجهول. غندير كتكافئ لينا الين تاع واحد زائد الفا. لا سمحولي عافاكم خاصني نحاول نصيفط هادو نصيفطهم اطراف اخرين. فهمتوا؟ هادو خصني نحاول نصيفطهم من الطرف الاخر. متفقين؟ علاش غتولي تعطيني؟ غتولي ناقص جوج الفا عامل واحد زائد الفا الين واحد زائد الفا اش كتساوي؟ ناقص واحد ناقص الفا او كاري. دابا هادشي ضرب غيولي قسمه، ولكن قبل خصك تختار بواحد الناقص. اش نعملو هنا بواحد الناقص؟ غتبقى المهم غنكتب لك نيت النتيجه. غتبقى اثنان الفا عامل لواحد زائد الفا الين واحد زائد الفا كتساوي واحد زائد الفا او كار. متفقين؟ دابا اش كيولي؟ قسمه. المهم دابا انا راكم نتوما راكم غتكملوا حدا التكافؤ. المهم غنحاول نمسح جدول تنعاود نكتبو لكم. غنحاول نمسح جدول تنعاود نكتبو لكم. اش غتساوي؟ اش غتكافئ لك هنا؟ غتكافئ لك بلي الضرب اش غيولي؟ قسمه. الين واحد زائد الفا اش تساوي؟ واحد زائد الفا او كاري على جوج الفا عامل لواحد زائد الفا. متفقين؟ دابا ركزوا معايا. ملي جبت الين غنعوضو في اف دو الفا. غندير ومنه اف دو الفا غيولي كيساوي واحد زائد الفا او كاري على جوج الفا عامل لواحد زائد الفا. علاش؟ سهله بلاتي. علاش؟ على واحد زائد الفا او كاري.
اش غادي يساوي؟ هاي واحد زائد الفا وكاري، جوج الفا عامل لي واحد زائد الفا عامل لي واحد زائد الفا وكاري. واحد زائد الفا وكاري غيتشطب مع واحد زائد الفا وكاري، اش غيولي؟ واحد على جوج الفا عامل لي واحد زائد الفا. صافي، وهذا تبينتها. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ دابا دزنا السؤال هذا. هادي كاين طريقات اللي غيدير، كاين اما غيدير الطريقه الاولى، كاين اما غتبان لي من خلال الجدول. انا نشرحها لكم، عقلوا على اف دو الفا، حنا بيناه. غنمسح السبوره باش نحاول ندوز لكم هذا. ارسم لكم الجدول اللي كان عندنا، ها هو الجدول. اكس ناقص واحد، ارسمو بالزر بليس لافين يساوي زيرو، هنا موان هنا بليس، هنا بلاتي لا عفوا سمحولي، هنا قلبتهم هادي اف بريم دو اكس، سمحولي اف دو اكس. المهم هنا كاينه تزايديه، هادي بليس هادي موان، قلبتهم، هادي تناقصيه هادي زيرو، هنا في كاينه اف دو الفا ياكو، وهنا كاينه موالافين. متفقين؟ ركزوا معايا. دابا اش غنقولو نلاحظ من خلال جدول، هذه الطريقة الأولى، جدول تغيرات أن الجي دو إكس تقبل أن إف، سمحولي إف، عندي إف تقبل قيمة قصوى عند ألفا، إذا اف دو اكس شنو هي قيمة قصوى؟ أصغر من أو تساوي اف دو ألفا. اف دو ألفا هاي يعني اف دو اكس أصغر من أو تساوي واحد على جوج ألفا عامل لي واحد زائد ألفا. وتبينتها. كاينة طريقة أخرى باش ديروها، كاين اللي ما غاديش تبان ليه القيمة الدنيا. اش غيقول القيمة قصوى؟ كاين اللي ما غيلاحظهاش. أنا نقول لكم اش غيدير. غيقول لكل اكس كينتمي المجال ناقص واحد الفا، عندي اكس الفا مغلق اصغر او تساوي الفا. علاش درت اصغر او تساوي؟ لحقاش كاينه صورة الفا مغلق، علاش درت اصغر او تساوي. دابا نشوفو واش كاينه، واش الدال بغيت دابا اش كتقول مع راسك، كتقول خصني ندخل اف كتقول ولكن الا بغيت ندخل اف خاصني نشوف الرتابة على المجال ناقص واحد الفا. اش غنقول؟ لدينا اف دالة كي دايرة تزايدية قطعا، يعني ستريكتومون كروازونت، تزايدية قطعا على ناقص واحد الفا. إذا اف دو اكس أصغر من أو تساوي اف دو الفا. ها تساليت، يعني اف دو اكس أصغر من أو تساوي واحد على جوج الفا عامل لي واحد زائد الفا. ها تساليت غيدوز المجال الاخر الفا بلس لافيني، غيقول ولدينا ايضا لكل اكس كينتمي الفا بلس لافيني، عندي اكس اكبر او تساوي الفا، لحقاش الفا عندي مجال مغلق. هاي مجال مغلق، متفقين؟ يعني اش كتلاحظ؟ غيقول خصني ندخل اف، ولكن قبل خصني نشوف الرتابة. غيقول الرتابة هادي تناقصية، وبما أن اف تناقصية قطعا على المجال الفا بلس لانفيني، فإن اف دو اكس اش غيوقع لهاد القوس؟ هاد القوس متبدلش حقاش الدالة تزايدية، أما هاد القوس غيتغير. متفقين؟ بحال اللي كتقول صورة المجال، بحال اللي كتقول الناس تقدر تحسب صورة المجال، غتقول ولا تقدر تقول لنا، تقدر تقول كاين غيحسب صورة المجال، غيقول تصنتو. انا شرحت واحد الطريقة أخرى مزيان ملي لقيت تصنتو. غيقول اف دو اكس صغر من اف دو الفا، غيقول إذا اف دو اكس راه صغر أو تساوي واحد على جوج الفا عامل الفا زائد واحد. هذه راهي اف دو الفا.
غنقول ومنه، غير رقم هذا رقم واحد وهذا رقم جوج، غنقول ومن واحد واثنان نستنتج أنه لكل إكس كينتمي إي، لحقاش هو عاطيك هنا زاد قالك لكل إكس كينتمي إي، غنقول لكل إكس كينتمي إي عندي اف دو إكس أصغر من هاد، ولا غيقول بحال قبيله قلت لكم. لاحظ من خلال جدول التغيرات أن اف تقبل قيمة دنيا. اسمحوا لي عافاكم قبيله ملي قلت تقبل قيمة دنيا، ملي قلت تقبل قيمة دنيا عند ألفا، نسيت زعما قلت لكل إكس كينتمي لألفا، لكل إكس كينتمي لإي لدينا، خاصكم ضروري ديروها متفقين. قبيله ملي درت، سمحوا لي نعاود لكم، قبيله ملي درت لدينا اف تقبل قيمة قصوى عند ألفا، إذا لكل إكس خاصني ندير لكل إكس ينتمي لإي عندي اف دو إكس راه أصغر من أو تساوي اف دو ألفا، فقط خاصني نكون متفقين. المهم على أي حال نتمناو واحد دابا تكونوا استفدتوا معايا. دابا غنحاول نوريكم لكم طريقة أخرى، ها لقيت تصنتوا لي دابا هاد الطريقة هادي تصنتوا، نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هاد الفكرة. دابا طريقة أخرى شنو غنقول لدينا لكل إكس كينتمي للمجال ناقص واحد ألفا، عندي سيدي اف دو إكس أبارتيان اف تاع المجال ناقص واحد ألفا. غندير وبما أن اف دالة تزايدية قطعا على المجال ناقص واحد ألفا مغلق، هذا سمحوا لي راه مغلق، فإن هذا راه مغلق، هذا اف دو إكس أبارتيان، هادو غتبقاو محتفظ بيه. عندك هنا مجال محلول، اش خص تدخل ليه؟ ليميت إكس كيقول ناقص واحد بلس تاع اف دو إكس فاصلة اف تاع ألفا مغلق. هادي شحال هي؟ موالاه فيني اف تاع ألفا، نخلي اف تاع ألفا ونعوض واحد على جوج ألفا عامل لواحد زائد ألفا، متفقين. وفي الاخر شنو نقول؟ غنقول إذا اف دو إكس أصغر من أو تساوي، لحقاش عندي مغلق، واحد على جوج ألفا عامل لواحد زائد ألفا، لحقاش كاين عندي صورة ألفا هادشي أصغر قطعا، أصغر أو تساوي، سمحوا لي أصغر أو تساوي، لحقاش كاين عندك صورة ألفا، متفقين. وشوف تاني حاجة عندك المجال مغلق. دابا تصنتوا لي شنو نقول؟ كاين غيقول عاوتاني لكل إكس كينتمي للمجال ألفا بلس لانفيني، عندي سيدي اف دو إكس أبارتيان اف تاع ألفا بلس لانفيني، يعني اف دو إكس غيقول، ولكن قبل خصني تنقول راتبة، غنقول بما أن اف دالة تناقصية قطعا على ألفا بلس لانفيني، فإن اف دو إكس أبارتيان، هادو غيتقلبو، غتولي عندك مجال محلول، يعني هاو محلول ليميت حيث إكس تقول بلس لانفيني تاع اف دو إكس فاصلة اف دو ألفا، سد المجال. هادي شحال هادي؟ هي زيرو، ها هي زيرو. وهادي شحال؟ فين هي؟ هاي واحد على جوج ألفا عامل لواحد زائد ألفا مغلق، هادي اف دو إكس كتنتمي. شناهي هاد؟ المعنى تاعي أن اف دو إكس أصغر من أو تساوي واحد على جوج ألفا عامل لواحد زائد ألفا، صافي. وغيقول غير رقم، هادي رقم واحد وهذا رقم جوج، غيقولوا من واحد واثنان نستنتج أنه لكل إكس، شوف عندك إكس كينتمي لناقص واحد ألفا لقيتها صغر، ولكل إكس كينتمي ألفا بلس لانفيني لقيتها صغر، ألوغ لكل إكس كينتمي للمجال إي اللي هو ناقص واحد بلس لانفيني، غادي تشاركهم، متفقين. المهم غنكتفي معكم بهذا القدر هذا، في الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول نكمل لكم بقية الأسئلة تاع الوطن إن شاء الله. يلا خليكم دابا في أمان الله.